يعطيك العافية صبايا وشباب، كيفكم؟ إن شاء الله الجميع يكون بخير. نحن بهيدا الفيديو رح نشوف إكمالة الدرس تبع الأنسومبل. رح نبلش بالأنسومبل دو بارتي. Par définition بيقول لي étant donné un ensemble E. بيعرف لي l'ensemble de parties de E بيقول لي est un ensemble noté P de E dont ces éléments sont tous les sous-ensembles de E. يعني الانسومبل دو بارتي من اسمها هي انسومبل دو بارتي دو E. يعني بقلبها كل البارتي تبعول الانسومبل E، يعني كل السوز انسومبل دو E. لهيك هو لما بيعرف لي الانسومبل دو بارتي دو E بسمي لي اياها بي دو E، بيقول لي الاليمون تبعولها هن كل السوز انسومبل تبعول الانسومبل E. بار اكزومبل اذا عندي انسومبل A بقلبها دوز اليمون A و B. نحن بنعرف les sous-ensembles de A sont أول شيء عندي الفيد. الفيد هي سو انسومبل من حيلا انسومبل، يعني سي ايفيدون انه تكون الفيد هي سو انسومبل من الانسومبل A. كمان عندي السنجلتون A هو سو انسومبل من الA، السنجلتون B aussi والبير AB. يعني هيدول الكاتر سوز انسومبل هن tous les sous-ensembles de l'ensemble A. هيدا بيعني ال P de A اللي هي ensemble de parties de A هي عبارة عن ensemble، الاليمون اللي بقلبها هن كمان ensemble، ولكن كل واحد من هيدول الانسومبل هو بالنسبة لل P de A هو اليمون. لأن لما عرف لي الانسومبل de parties قال لي الاليمون تبعولها هن دو سوز انسومبل، يعني هن عبارة عن ensemble. فإذا الانسومبل de parties de A هي ensemble الاليمون لها هن لي سوز انسومبل دو A، يعني هن الفيد والA والB والAB. alors c'est l'ensemble de parties de A. بنشوف ابليكاسيون بيعطيني انسومبل A بقلبها 3 éléments A و B و C. بيطلب مني بداية compléter le tableau suivant. بهذا التابلو بده les sous-ensembles de A contenant 0 élément و 1 élément و 2 éléments و 3 éléments. طيب أنا كان في عندي سوز انسومبل من الA بقلبها 0 élément، في عندي سوز انسومبل وحدة بقلبها 0 élément اللي هي سوز انسومبل فيد. لأن الفيد هي الانسومبل الوحيد اللي ما بقلبها ولا élément، وهي سوز انسومبل من حيلا انسومبل، en particulier هي سوز انسومبل من الA. شو هن سوز انسومبل دو A اللي بقلبهم 1 élément؟ السوز انسومبل من الA اللي بقلبهم 1 élément هن السنجلتون، يعني هن سوز انسومبل A والسوز انسومبل B والسوز انسومبل C. السوز انسومبل دو A اللي بقلبهم 2 éléments هن البير. عندي سوز انسومبل AB وعندي سوز انسومبل AC وعندي كمان السوز انسومبل BC. كمان بده السوز انسومبل دو A contenant 3 éléments. عندي سوز انسومبل وحده من الA contenant 3 éléments هي الA نفسها، يعني هي الانسومبل ABC. هيك أنا بكون جبت tous les sous-ensembles de A. بدوزيام بارتي بيطلب مني الانسومبل دو بارتي دو A. الانسومبل دو بارتي دو A هي انسومبل بقلبها كل السوز انسومبل دو A، يعني بقلبها الفيد وبقلبها لي سوز انسومبل A و B و C، وبقلبها السوز انسومبل AB و AC و BC، وبقلبها السوز انسومبل اللي هي الABC. هيدي الانسومبل دو بارتي دو A. الانسومبل دو بارتي دو A كل إليمون فيها هو سوز انسومبل من الA. ننتقل حتى نشوف الانسومبل دو نومبر. أول انسومبل دو نومبر هي الانسومبل دو زونتي ناتوريل. الانسومبل دو زونتي ناتوريل كلمة انتيي معناتها هو نومبر ما بقلبه فيرجول. الانسومبل دو زونتي ناتوريل N بقلبها tous les entiers qui sont positifs. alors ال N بقلبها 0 1 2 3 4 5 etc. الانسومبل الثاني هي الانسومبل N étoile. دائما انا بس شوف هيدي الاتوال معناتها انا شيل من الانسومبل N الزيرو،
يعني ال n étoile بتعني كل الانتي ناتورال ما عدا الزيرو. يعني هي الانسامبل des entiers naturels différents de zéro. alors l'ensemble des entiers naturels بسميها n، بقلبها كل الانتيي بوزيتيف. ال n étoile هي الانسامبل des entiers naturels ولكن شلت منها الزيرو. الانسامبل z هي الانسامبل des entiers relatifs. الانتيي ريلاتيف هن الانتيي بوزيتيف مع الاوبوزي لهم. يعني بشوف فيها 0 1 2 3 4 5 اكسترا، وبشوف الاوبوزي لهم اللي هن -1 -2 -3 اكسترا. الزد اتوال هي الانسامبل دي زونتي ريلاتيف ديفيرون دو زيرو. على طول نحن قلنا بس نشوف اتوال معناتها انا شايل الزيرو من الانسامبل. الزد بلس هي الانسامبل دي زونتي ريلاتيف بوزيتيف. دائما بس شوف انا بلس معناتها هن الانتي بوزيتيف، او هيدي الانسامبل فيها بس النمبر بوزيتيف. زد بلس يعني هي انسامبل دي زونتي ريلاتيف بوزيتيف، ببلشوا من الزيرو 1 2 3 اكسترا. يعني زد بلس هي ذاتها الان. الزد بلس اتوال هي ذاتها الزد بلس بس انا شايل منها الزيرو. يعني هي الانسامبل دي زونتي ريلاتيف بوزيتيف ديفيرون دو زيرو. كمان عندي انسامبل هي الزد موان. الزد موان هي الانسامبل دي زونتي ريلاتيف نيجاتيف. اكيد الزيرو معا، يعني عندي 0 -1 -2 -3 اكسترا. الزد موان اتوال هي الانسامبل دي زونتي ريلاتيف نيجاتيف لان في عندي موان، وبما انه في اتوال ديفيرون دو زيرو. بنتقل على انسامبل جديد هي الانسامبل كيو. الانسامبل كيو هي الانسامبل دي نومبر راسيونيل. Qu'est-ce que ça veut dire nombre rationnel? Un nombre rationnel est un nombre qu'on peut l'écrire sous la forme d'une fraction. يعني حيلا نمبر بقدر اكتبه sous la forme d'une fraction، هيدا النمبر بنسميه نمبر راسيونيل. الانسامبل دي نمبر راسيونيل بنسميها كيو. كمان في عندي انسامبل هي كيو اتوال. كيو اتوال هي الانسامبل دي نمبر راسيونيل ديفيرون دو زيرو. على طول انا بس شوف اتوال صار لازم اعرف انه الزيرو من شان الانسامبل. كمان عندي انسامبل كيو بلس اللي هي الانسامبل دي نمبر راسيونيل بوزيتيف. عندي اوسي كيو موان اللي هي الانسامبل دي نمبر راسيونيل نيجاتيف. كمان عندي كيو بلس اتوال هي الانسامبل دي نمبر راسيونيل بوزيتيف ديفيرون دو زيرو. وعندي الكيو موان اتوال هي الانسامبل دي نمبر راسيونيل نيجاتيف ديفيرون دو زيرو. الانسامبل اللي رح نشوفها بعدين هي الانسامبل ار. الانسامبل ار هي الانسامبل دي نمبر ريال، يعني كل النمبر اللي بعرفهم انا اللي هن الراسيونيل مع الإيراسيونيل. اوسي في عندي الار اتوال هي الانسامبل دي نمبر ريال ديفيرون دو زيرو. دو ميم الار بلس هي الانسامبل دي نمبر ريال بوزيتيف. الار موان هي الانسامبل دي نمبر ريال نيجاتيف. عندي الار اتوال بلس هي الانسامبل دي نمبر ريال بوزيتيف et différent de 0. وعندي الار موان اتوال هي الانسامبل دي نمبر ريال نيجاتيف différent de 0. هيدول كل الانسامبل دي نمبر. حتى نشوف الريلاسيون بيناتهم، هيدي الدياجرام بتبين لي الريلاسيون بين الانسامبل دي نمبر. عندي اول شيء الانسامبل دي نمبر الكبيره هي الانسامبل دي نمبر ريال. ensemble de nombres réels تنقسم ل deux parties أو ل deux ensembles. عندي الانسامبل de nombres irrationnels وعندي الانسامبل de nombres rationnels. ensemble de nombres irrationnels par exemple بقلب البي، بقلب الراديكال de 2، بقلب الراديكال de 3 etc. هيدول النمبر irrationnel. النمبر راسيونيل مثل ما قلنا هن كل النمبر اللي بينكتبوا sous la forme d'une fraction، من ضمنهم الانتي. يعني الانسامبل دي نمبر راسيونيل رح لاقي انا موجود بقلبها الانسامبل دي زونتيي. الانسامبل دي زونتيي عندي الانسامبل الكبيره هي الانسامبل دي زونتيي ريلاتيف، ومن ضمن الانتي ريلاتيف عندي الانسامبل دي زونتيي ناتوريل. الور الانسامبل دي نمبر ريال مقسومه لاثنين انسامبل،
عندي الانسامبل دي نومبر irrationnel والانسامبل دي نومبر راسيونيل. الانسامبل دي نومبر راسيونيل من ضمنها في عندي الانتيه، ومن ضمن الانتيه اللي هن الانتي ريلاتيف عم بحكي انا هون عندي الانتي ناتوريل. هيك نحن بنكون خلصنا كور لهذا الدرس. ميرسي pour votre attention.